Bismillahirrahmanirrahim. शुरू छुस करान खुदाई सहे नाव यो सठा मेहरबान ते रहम करन वोल छु या अलियो या अज़ीम ए आला ते अज़ीम खुदाई या गफूरो या रहीम ए बख्शिशहार ते रहीम أنت الرب العظيم سيشكس عظيم پروردگار الذي ليس كمثله شيء يمسهوك وهو السميع البصير بيسبوزن توچن ولچ وهذا شهر عظمته وكرمته وشرفته وفضلته على الشهور يجي سورة ياتسبار كهرتن پٹ عظمت کرامت شرفت فضيلت بخشت وهو الشهر الذي فرضت صيامه علي بكرت انت روز نبح فرض وهو شهر رمضان وريش ماه مبارك رمضان الذي أنزلت فيه القرآن يتمنى القرآن نازل قرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان يسلكن بابت هداية اشتحق وباطل درمیان فرق کرنش نشانی چه وجعلت فيه ليلة القدر بيد ستات اسمز شب قدر قرار وجعلتها خيرا من 1000 شهر تبنوتني ساسورة خط أفزع فيا ذا المن ولا يمن عليك بس اے صاحب احسان يسن احسانك محتاج من علي بفقاك ركبتي من النار من گردن نار جهنم نش آزاد کرید کرم بٹ احسان فيما أنت من علي يتكن زباكي أنبت إحسان كنت وأدخلني الجنة برحمتك يا أرحم الراحمين بيكر لپن رحمت داخل جنة بهترين رحم کرن والی خدای اللهم صل على محمد وآل محمد